في صباح اليوم الأول من المعركة، كان الجيش الروماني قد رتب صفوفه واستعد للقتال، ومع شروق الشمس جال الرومانيون بأنظارهم في دهشة وخوف من تشكيلات الجديدة للفرق الإسلامية المزينة بالأعلام الخافقة. لكن الروم كانوا واثقين بكثرتهم، ونظرة الحذر لا تزاح من عيونهم، ويعود هذا للانتصارات والمعاملات الحسنة التي كرسها المسلمون لهم في بلاد الشام. في هذه اللحظات تقدمت عشرات القادات من صفوف الجيش الإسلامي، منهم من خرج حسب تعليمات خالد، ومنهم شجعان خرجوا كذلك، وبدأت ساعة المبارزة. بدأ شجعان الروم يخرجون واحدا تلو الآخر، لكن المسلمون الباسلون قضوا على جل المتطوعين من الصف الروماني، ويعود الفضل لعبد الرحمن بن أبي بكر الذي قتل 5 قادات من الروم واحدا تلو الآخر. وأظهر شجعان المسلمين بسالة قوية، واستمرت المبارزة حتى منتصف النهار. ولكي لا تحبط قوات الروم، قرر القائد ماهان إيقاف المبارزة، حيث لو طالت هكذا سيخسر الروم أعداد كبيرة. وفي وقت الظهيرة دقت طبول الحرب. تقدم الجيش الروماني قليلا نحو الجيش الإسلامي، وتقدمت الصفوف الأمامية المكونة من المشاة نحو الجيش الإسلامي. وقرر خالد ألا يحرك جيشه ويبقى محافظا على دفاعه، وتهيأ المسلمون لهذا الهجوم. في بداية القرن السابع الميلادي، كانت شبه الجزيرة العربية قد شهدت ولادة الإسلام وانتشاره بسرعة غير مسبوقة، خصوصا عندما تأسست الدولة الإسلامية في المدينة المنورة تحت إمرة نبينا محمد عليه الصلاة والسلام، إلى أن وافته المنية. فبعدما تولى الخليفة أبو بكر الصديق رضي الله عنه مسؤولية قيادة الدولة الإسلامية، توسعت رقعة نفوذ المسلمين نحو العراق وفارس من الشرق وبلاد الشام من الغرب. حينئذ كانت بلاد الشام تحت سيطرة الإمبراطورية البيزنطية، التي كانت في حالة إنهاك بعد حروبها الطويلة مع الإمبراطورية الفارسية الساسانية. لقد استنزفت هذه الحروب مواردهما وأضعفت جيشهما بشكل كبير، وسبحان الله كانت هذه الظروف داخل الإمبراطوريتين بمثابة تمهيد للتوسع الإسلامي ونشر دين الحق. بدأ الجيش الإسلامي في تحقيق انتصارات كبيرة في مناطق العراق، إذ حققوا نجاحا عسكريا كبيرا تجسد في معارك عدة بين المسلمين والفرس، حيث أدت إلى انكسار معنويات الفرس وتوسيع نطاق المسلمين. أما بالنسبة لبلاد الشام، فقد تمكن المسلمون من هزيمة الجيش البيزنطي في معارك مهمة، مما مهد لهم الطريق لفتح باقي مناطق الشام. والأهم من ذلك، حاصر المسلمون مدينة دمشق التي كانت عاصمة البيزنطيين في الشام، وكان ذلك في 14 من الهجرة الموافق 635 ميلادية. هذه المعارك والفتوحات مهدت الطريق لمعركة اليرموك الكبرى، التي كانت حاسمة في السيطرة على الشام وإضعاف الإمبراطورية البيزنطية بقوتها وعظمتها. أمام هذا التوسع الإسلامي، أدرك الإمبراطور البيزنطي هرقل أن الوضع أصبح على شفا الهاوية، ففي أواخر عام 635 ميلادية قرر أن ينظم أكبر عملية انتقام لهذا الجيش الغازي، وأن يشكل جيشا لم يرى له مثيل في بلاد الشام من قبل، يجر المسلمين بهذا الجيش إلى معركة فاصلة. ومع بداية العام الجديد عام 636 ميلادية، بدأت الجيوش تتوافد من جميع أرجاء الإمبراطورية البيزنطية، وبدأ النصارى الذين يعيشون في كنف الروم يحشدون مقاتلين إلى الجيش الجديد ليحاربوا الفاتحين بروح من الحرب الصليبية. واحتشدت هذه القوات في منطقة أنطاكيا وشمال سوريا، وكانت هذه القوة العسكرية الضخمة تتألف من مجموعات عسكرية من الروس والإسلاف والأوروبيون والروم والأرمن وعرب النصارى. في هذا الوقت كان أبا عبيدة في دمشق أميرا على الجيوش الإسلامية في الشام، فكان الجيش الإسلامي موزعا في بلاد الشام في 4 فرق،
في منطقة حمص وحماة كان خالد بن الوليد، وفي فلسطين عمرو بن العاص، ومنطقة الأردن شرحبيل بن حسنة، ويزيد بن أبي سفيان يحاصر مدينة قيصرية التي كان فيها قسنطين بن هرقل. وفي مثل هذا الانتشار كان هرقل عالما بهذا، وكانت خطته محاصرة منطقة حمص وحماة والقضاء على الجيش الإسلامي المعسكر فيها، وقسم جيشه الجرار في 5 جيوش، وستدخل لمنطقة حمص وحماة من شمالها وغربها وشرقها وجنوبها لتحويط الجيش الإسلامي. أما قسم من تلك الجيش سيتجه نحو دمشق لقطع وعزل أبي عبيدة، وبهذه الطريقة يضمن هرقل سهولة اكتساح جيش المسلمين من جميع الجهات. وبناء على هذه الخطة المحكمة انطلق الجيش الإمبراطوري من أنطاكيا وشمال سوريا في الشهر السادس من العام 636 ميلادية، وأقيمت صلوات خاصة في جميع أنحاء الإمبراطورية من أجل نصرة الجيش الإمبراطوري. وعندما وصلت طلائع الجيوش إلى حمص لم يجدوا أحدا من المسلمين. ماذا حصل للقوات الإسلامية؟ وكيف استطاعوا النجاة من هذا الجيش العرمرم؟ هذا ما سنعرفه الآن. قبل أيام من انطلاق الجيش الإمبراطوري علم المسلمون من خلال أسرى الروم بالتأهب الذي قام به هرقل ضدهم، مما كان لدى المسلمون عيون داخل الجيش الإمبراطوري، وقد أنشأوا نظاما استخباراتيا متميزا في المنطقة، بحيث كان لا يخفى عليهم أي تحرك رئيسي أو حشد قوات معادية. وعلى كل الأحوال فإن خالد بن الوليد بفطنته الحادة أدرك خطة هرقل ومدى تعرض جيش المسلمين للخطر، وكان التصرف السليم هو انسحاب من جل مواقع المسلمين في الشام، وحشد جميع قوات في مكان واحد وتكون موحدة ضد قوات الروم الجبارة. وهذا ما نصح به خالد أمير جيش المسلمين أبا عبيدة، فوافق على هذا الاقتراح، فأرسل إلى عمرو بن العاص وشرحبيل بن حسنة ويزيد بن أبي سفيان بالتخلي عن المناطق التي كانوا يفتحونها، ويكون الملتقى في الجابية. وهكذا قبل أن يصل الروم إلى دمشق كان أبو عبيدة وخالد مع عناصر من لواء يزيد في الجابية، بينما كانت ألوية أخرى تتحرك في طريقها للانضمام إليه، وهكذا نجوا بأنفسهم من براثن الموت. وبعد أيام قليلة تحركت الجيوش الإمبراطورية من الشمال إلى الجنوب، والمخابرات تنقل أخبار تقدمهم إلى قادات المسلمين. كان أبو عبيدة قد أرسل كتابا إلى أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه يحدثه فيه عن أوضاع الشام ويطلب منه مددا لمجابهة جحافل الروم. كان أمراء المسلمين في مجلسهم المشوري، وكان الصمت يحوم على المكان أمام هذا الموقف العصيب. ودار حديث عن انسحابهم إلى صحراء شبه الجزيرة العربية، حيث يستطيع الجيش انتظار حتى تمر العاصفة الرومانية ثم يعود إلى بلاد الشام. لكن هذا الاقتراح قُبل بالرفض، لأنه لا يمكن التخلي عن الفتوحات الإسلامية في بلاد الشام، ولكن التصميم على القتال كان واضحا على وجوه القادات. بقي خالد صامتا عندما كان النقاش دائرا، ثم التفت إليه أبو عبيدة وكلمه، فأجاب خالد: ما قالوه فهو حسن، أما أنا فلدي وجهات نظر مختلفة، لكنني لا أعارض المسلمين. فقال أبو عبيدة: إذا كان عندك وجهات نظر أخرى تكلم وسوف نفعل ما تقول. عندئذ شرح خالد خطته بقوله: أيها الأمير، اعلم أنك إذا انتظرت في هذا المكان فإنك بذلك تساعد العدو عليك. ففي قيصرية التي ليست بعيدة عن الجابية يوجد 40,000 روماني بقيادة قسنطين بن هرقل، وأنا أشير عليك أن تنتقل من هنا وتجعل السهل من خلفك وليكن على اليرموك، وبذلك سيسهل على الخليفة إرسال التعزيزات، وسيكون أمامك سهل كبير ملائم لهجوم الخيال. وبعد نقاش طويل دار بينهم، ولى أبو عبيدة خالد بن الوليد قائدا للجيش. وبعد أيام قليلة كانت جحافل الجيش الإمبراطوري قرب سهل اليرموك لملاقاة المسلمين هناك. ومن هنا تحركت الجيوش الإسلامية إلى سهل اليرموك، فكان خالد بن الوليد رضي الله عنه يقود الجيش الذي يحمل في طياته قوة إيمانية هائلة وروحا معنوية مرتفعة، وبذكاء حربي وقدرة تكتيكية فائقة ستحدد هذه المعركة الفاصلة والطاحنة مصير المسلمين في بلاد الشام.
في سهل اليرموك استقر الجيشان في معسكريهما. بدأ كل منهما يستعد للمعركة من استطلاعات وخطط وأوامر وتفقد للعتاد، والروم يبدون للمسلمين كأسراب من الجراد. سهل اليرموك هو سهل منبسط فيه منحدرات شديدة وعميقة في الأودية المحاطة به، وأيضا كان هناك نهر اليرموك الذي يبلغ مجراه إلى البحر الميت. فتح الروم جبهة القتال على طول الخط بحوالي 10 كيلومترات. كان تعداد الجيش الإمبراطوري أكثر من 200,000 مقاتل مدججين بأحدث الأسلحة المعروفة في ذلك العصر، ويتبعون أحدث الأساليب القتالية. كان في الميمنة مقاتلين من أجناس الروم متسلسلين بالسلاسل ليحافظوا على تعزيز الخطوط فيما بينهم، وكانت هذه الميمنة تحت قيادة غريغوري ملك عمورية. وفي قيادة قلب الجيش كان الديروجان صاحب القسطنطينية يقود الأوروبيين، ومهان ملك أرمينيا يقود الأرمن، وكذلك كان قائدا على الجيش كله في المعركة. وفي ميسرة الجيش قناطير، وهو ملك روسي يقود مقاتلين من الروس والسقالبة. وكل قيادة كانت تحظى بفرسان خلف الصفوف. وعلى طول خط جيش الروم كان جبيلة بن الأيهم ملك الغساسنة يقود عرب النصارى. أما في الجانب القوات الإسلامية كانت على قرابة 36,000 مقاتل و10,000 خيال. عبأ خالد بن الوليد الجيش الإسلامي تعبئة لم يعبئها العرب من قبل. أخرجت ذهنيته الحربية نظاما رائعا جديدا لا ندري من أين أخذه ولا ندري في أي كلية حربية درسه. جعل خالد جيش المسلمين مواجها للروم على طول خطه، وقسم المسلمين على هيئة كراديس، وهي كتائب داخل كتائب. في كل كتيبة جعل منها 900 مقاتل، وهذا التكتيك استخدم لأول مرة في الجيش الإسلامي. كان في قيادة الميمنة لواء عمرو بن العاص، وفي الميسرة لواء يزيد بن أبي سفيان، وفي القلب لواء شرحبيل بن حسن في الجهة اليمنى، ولواء أبي عبيدة بن الجراح في الجهة اليسرى. وجعل الخيالة في الوراء تصاحب كل لواء لدعم الخطوط عند اختراقها. واحتفظ خالد ب4,000 منها كقوة متحركة لدعم الخطوط، والباقي صفه على الألوية الأربعة. ولا ننسى معسكر المسلمين الذي بدوره سيشارك في المعركة، وعلى رأسه نساء وزوجات المسلمين. كانت مهمتهم صد المسلمين الهاربين وضربهم بأعمدة الخيام ورشقهم بالحجارة. وكذلك لا ننسى دور الكشافين والخط الاستخباراتي الذي وضعه خالد لمراقبة تحركات جيش الروم. أما بالنسبة للتموضع كان المسلمون في تموضع جيد، ولهم منفذ من الشمال نحو الجابية إذا استطاعت القوات الروم التغلب عليه. حل الليل من ليالي الأولى لشهر رجب 15 من العام الهجري، الموافق 12 من أغسطس لعام 636 ميلادية. ارتفعت سنا النيران في كلا المعسكرين بوهج شديد طيلة الليلة. كانت الأساقفة والرهبان يبثون في قلب الجيش الإمبراطوري الحماس، ويذكرونهم بأنها حرب صليبية ضد الإسلام المهاجم عليهم. وقضى المسلمون ليلتهم في الصلاة وتلاوة القرآن، ويذكرون بعضهم بالجهاد في سبيل الله ونصرة الدين الإسلامي. هذا ما كان في عشية معركة اليرموك العظيمة، أضخم معركة سنشاهدها الآن بين المسلمين والصليبيين، وكذلك إحدى المعارك الحاسمة في التاريخ. في صباح اليوم الأول من المعركة كان الجيش الروماني قد رتب صفوفه واستعد للقتال، ومع شروق الشمس جال الرومانيون بأنظارهم في دهشة وخوف من تشكيلات الجديدة للفرق الإسلامية المزينة بالأعلام الخافقة. لكن الروم كانوا واثقين بكثرتهم، ونظرة الحذر لا تزاح من عيونهم، ويعود هذا للانتصارات والمعاملات الحسنة التي كرسها المسلمون لهم في بلاد الشام. في هذه اللحظات تقدمت عشرات القادات من صفوف الجيش الإسلامي،
منهم من خرج حسب تعليمات خالد، ومنهم شجعان خرجوا كذلك، وبدأت ساعة المبارزة. بدأ شجعان الروم يخرجون واحدا تلو الآخر، لكن المسلمون الباسلون قضوا على جل المتطوعين من الصف الروماني، ويعود الفضل لعبد الرحمن بن أبي بكر الذي قتل 5 قادات من الروم واحدا تلو الآخر، وأظهر شجعان المسلمين بسالة قوية، واستمرت المبارزة حتى منتصف النهار. ولكي لا تحبط قوات الروم قرر القائد ماهان إيقاف المبارزة، حيث لو طالت هكذا سيخسر الروم أعداد كبيرة. وفي وقت الظهيرة دقت طبول الحرب. تقدم الجيش الروماني قليلا نحو الجيش الإسلامي، وتقدمت الصفوف الأمامية المكونة من المشاة نحو الجيش الإسلامي، وقرر خالد ألا يحرك جيشه ويبقى محافظا على دفاعه، وتهيأ المسلمون لهذا الهجوم. وحالما أصبحت هذه المقدمة المهاجمة في مدى رمي سهام المسلمين، انطلقت سحب من النبال على الجيش المهاجم، وسببت لهم بعض الخسائر، وتباطأت عن المسير قليلا. وما هي إلا دقائق حتى استمرت المقدمة في الاندفاع، وفي وقت قصير اصطدمت بالصف الأمامي للمسلمين. وفي هذا الحال ألقى المسلمون برماحهم القاتلة واستلوا سيوفهم، والتحم الطرفان في القتال. لم يكن الهجوم قويا بما يكفي لصد المسلمين، لأن معظمهم كان غير معتاد على المعركة. إضافة إلى ذلك لباسهم كان ثقيلا نوعا ما، وهذا سبب لهم ثقلا في الحركة، بينما ضراوة القتال هي التي أبداها المسلمون المتمرسون، وكذلك كانت خفتهم في القتال عالية، وهذا ما أعطى الأفضلية للجيش الإسلامي وولد الحذر لدى الجنود الرومانية. ولكن بصورة إجمالية كان القتال متوسط الشدة، وثبت المسلمون في صفوفهم وأظهروا بسالة وشجاعة قوية، ولم يحاول الروم تعزيز مشاتهم الأمامية. وبغروب شمس هذا اليوم انتهى القتال، وعاد كلا الجيشان إلى معسكراتهما. كانت الخسائر طفيفة في هذا اليوم، ولكنها كانت في الجانب الروماني أكثر مما في الجانب الإسلامي. مضت ليلة في هدوء، واستعاد المسلمون قواهم وضموا جراحهم، وبدأت نساء المسلمين يخاطبن أزواجهن ويقوين من عزيمتهن. وشعر المسلمون بثقة أكبر بعد أن أوقعوا بالعدو خسائر أفدح من خسائره، واستمرت الصلاة وتلاوة القرآن خلال تلك الليلة. أما في الجانب الجيش الإمبراطوري شعر ماهان أنه لم يحقق شيئا، وكان عليه أن يفعل شيئا مغايرا عن الأمس. لهذا قرر القيام بهجوم مع أول ضوء من النهار بقوة أكبر من الأمس، وكان في نيته أن يركز على أجنحة المسلمين ويطرد ألويتهم خارج المعركة، وشكل قواته للقتال في الظلام، مؤملا أن يفاجئ المسلمين. انبلج صباح اليوم الثاني من المعركة، سمع المسلمون قرع الطبول وهم يؤدون الصلاة، فأسرع المراسلون على خيولهم عائدين إلى الصفوف ليخبروا خالدا بهجوم الروم عليه. بدون شك قد بوغت المسلمون، وهذه نهايتهم. فهل يا ترى هذه نهاية أسطورة معركة اليرموك أم توجد حقائق أخرى؟ وكيف سيتعامل خالد بن الوليد مع هذا الهجوم ومع هذه الفوضى التي كانت داخل صفوف المسلمين؟ وهل ستنجح خطة الروم في تحقيق النصر؟ هذا ما سنشاهده في الجزء الثاني. مشاهدينا الكرام، أيام الست التالية من المعركة أحداثها حماسية كثيرة، وتكتيكاتها لأول مرة تسرد بشكل دقيق على قناتنا حنكة. إذا لا تنسوا دعم القناة بالإعجاب والاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. دمتم في رعاية الله وحفظه.